وانا ليه اشتريها من بره ب 500 جنيه؟ ما انا ممكن اعملها في البيت انضف واحلى واطعم. يلا بينا نعملها سوا. قلب ام امل، ازيكم حبايب قلبي؟ عاملين ايه؟ بص احنا هنعمل النهارده كبده بانيه مع بعضينا بقى، هنعملها في البيت كده النهارده مع بعضينا بالصعيدي بالبلدي كده يا جماعه. هعمل لكم بقى كبده. قطعت هنا بصلايتين وحطيت ورق لورا وحطيت قرنين فلفل وهحطهم في الخلاط واقول لكم هعمل ايه. انا كده حطيتهم في الخلاط. هحط شويه فلفل اسمر، كزبره، وهحط برده شويه كمون، ملح صغيرين، هنحط شويه لبن على فكره، وحطيت عصره ليمون كده بس ما جاتش معلش. كده بقى يا حبايب قلبي تبلتها، هسيبها مثلا ساعه ساعتين، احنا لسه مش هنتغدى دلوقتي. بصوا يا حبايب قلب ام امل، انا جبت بقسماط، انا هحمر لكم الكبده النهارده ببقسماط. حطيت عليها معلقتين دقيق بس وشويه ملح وشويه فلفل اسمر، انا ما بحبش اكتر توابل اكتر من كده. تمام، هقلبهم كده بقى في بعض ونبدا نحمر كبدتنا. وهنا كده حطيت زيت وولعت عليه ونبتدي بقى ايه نحمر مع بعض. يسخن الزيت كده يغلي ونحمر. وهنا الكبده بعد ما قعدت حوالي ساعتين ونص في التتبيله، هبتدي بقى هنا كده ايه بسم الله الرحمن الرحيم نتبلها هنا بقى في البقسماط والدقيق. خلي بالكم البقسماط والدقيق ده هيخليها تحفه كده لغايه ما يسخن بس الزيت. على فكره انا بحب اقطع الكبده تخينه شويه ها. وهنا كده زيتنا سخن، نحط كبدتنا. دقيقتين بس كده واقلبها لانها ما بتاخدش وقت عشان ما تنشفش قوي، يا دوبك كده دقيقتين وهرجع لكم. ايوه جاي حبايب قلب ام امل وحبايب قلب امل، ماما النهارده عامله لنا بقى كبده فليه، كبده بانيه عاملاها بالبقسماط. بقول لكم ايه، قربي كده يا بنتي. سامعين صوت الخرمشه؟ في خرمشه ولا مفيش؟ والريحه بصوا فين عمرو بيلا دلوقتي يقول لي مفيش خربشه. لا في خربشه. والريحه ولا دوقي بقى. انا عايزه اعرف الريحه والطعم ايه. بصوا يا جماعه بسم الله الرحمن الرحيم. بتقرمش. انا هحطها في قلب الساندوتش. بصوا بقى الكبده ما بتاكلش غير بس عامل ساندوتش كده، حط عليها حبه الطحينه كده، هيسقلنا الطحينه مزاج يا جماعه. فلفل واخده كده تمام. بسم الله. بص بقى انا عايزه اكلها كده بالطريقه دي. ايه رايك يا امل؟ مع معلقه السلطه. ممكن تعصروا عليها ليمون. انا بعشق الكبده دي قوي قوي، ماما عاملاها تحفه، مفيهاش زفاره، مستويه صح بصراحه مش مجلده. انا باكل فلفل شطه بقى معلش، بس بصراحه ما لهاش حل كده. بصوا انا مصوره لكم الوصفه، واتمنى كده شير ولايك ودعوه حلوه كده، ومين يقول لي بيعملها زي كده واللي ما بيعملهاش زي يتعلم يعملها زي بنانيتي الحلوين حبايب قلبي اللي بيتعلموا الاكل. شوفوا اللي يتفرجوا على الصفحه وشير ولايك ودعوه حلوه من قلبكم ولكم بالله. باي باي عشان نتغدى بقى.